عندما نتحدث عن الجزائر فإننا نتحدث عن قوة عسكرية كبيرة في البحر، في الجو، في الأرض، في كل مكان. فماذا لو اقتحمت هذه الغواصة المياه الجزائرية؟ موقع مينا ديفانس الجزائري المتخصص في الشأن العسكري يؤكد عن تمكن غواصتين تابعتين للبحرية الجزائرية قبل يومين من رصد غواصة إسرائيلية قرب المياه الجزائرية الإقليمية وإجبارها على الهرب من المكان. الموقع الذي أكد بأن الجيش الجزائري رصد غواصة إسرائيلية من نوع دولفين ألمانية الصنع يوم 27 من أيلول سبتمبر، وذلك خلال التحضير للتمرين البحري الردع 2021 في المياه الدولية، وذلك على بعد 5 كيلومترات من مكان إجراء التمرين البحري الذي جرى يومي 29 و30 من أيلول. البحرية الجزائرية أشارت إلى أن الغواصة الإسرائيلية وعبر استخدام الأنظمة الصوتية لغواصة كيلو روسية الصنع كشفت، لافتا إلى اتخاذ القيادة الجزائرية قرارا بمتابعة الغواصة بدون استخدام السونار، وذلك لتجنب انتباه الغواصة دولفين. وتابع الموقع بأن سفينة إنزال بحرية قلعة بني عباس الحاملة للحوامات لعبت دورا مركزيا في العملية من خلال نشر مروحيتين من طراز سوبر لينكس المضادة للغواصات. الطائرات واصلت مطاردة الغواصة باستخدام أجهزة كشف الشذوذ البصري والمغناطيسي، بينما دفعت غواصتان جزائريتان الغواصة الإسرائيلية بعيدا عن المياه الإقليمية، مشيرا إلى أن الغواصتين الجزائريتين كانتا في حالة استعداد لتدمير الغواصة الإسرائيلية. قائد الغواصة الإسرائيلية وجد نفسه محاصرا في المياه الإقليمية وفضل الظهور على السطح في إشارة إلى تخليه عن مهمة التجسس وابتعد عن الساحل الجزائري. الغواصة الإسرائيلية كانت تسعى لجمع معلومات استخباراتية وتقنية، وذلك حسب الموقع العسكري، خاصة أنه كان من المتوقع أن تطلق غواصات جزائرية صاروخ كاليبر المجنح المكافئ لصاروخ توماهوك الأمريكي. كل هذه المعلومات جاءت كالصاعقة من هذا الموقع العسكري، وأوضح بأن التمرين الجزائري كان معقدا اشتمل على العديد من السفن الحربية، ما يعد فرصة لجمع المعلومات الاستخبارية حول عمليات البحرية الجزائرية. داركو تودروفسكي الصحفي الروسي المختص في الشأن العسكري قال في تغريدة له على موقع تويتر إن غواصتين جزائريتين رصدتا تحركا لغواصة إسرائيلية قرب المياه الإقليمية الجزائرية وأجبرتاها على التراجع فورا، مؤكدا محاولة الغواصة الإسرائيلية تتبع صاروخ تدريبي أطلقته غواصة جزائرية، ما دفع البحرية الجزائرية للتحرك وإجبار الغواصة الإسرائيلية على المغادرة. تمتلك الجزائر 8 غواصات روسية الصنع، فيما تملك دولة الاحتلال الإسرائيلي 5 غواصات بحسب موقع جلوبال فاير باور المختص بترتيب الجيوش عالميا.